بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالثالث التاسع العشر من شرح كتاب العلال الصغير للإمام الترمذي. قال أبو عيسى محمد بن سورة: وقد اختلف الأئمة من أهل العلم في تضعيف الرجال كما اختلفوا في سوى ذلك من العلم. ذكر عن شعبة أنه ضعف أبا الزبير المكي وعبد الملك بن أبي سليمان وحكيم بن جبير، وترك الرواية عنهم. ثم حدث شعبة عمن هو دون هؤلاء في الحفظ والعدالة. حدث عن جابر الجعفي وإبراهيم بن مسلم الهجري ومحمد بن عبيد الله العرزمي وغير واحد ممن يضعفون في الحديث. نعم، أبا الزبير ومحمد بن مسلم بن تدرس القرشي الأسدي أبو الزبير المكي، مولى حكيم بن حزام، حافظ ثقة إلا إنه يدلس. قال أبو حاتم: يكتب حديثه ولا يحتج به. توفي سنة 126 هجريا. روى له الجماعة إلا أن البخاري روى له مقرونا بغيره. وجاء عن يحيى بن معين أنه قال: استحلف شيبة أبا الزبير بين الركن والمقام: إنك سمعت هذه الأحاديث من جابر؟ فقال والله إني سمعتها من جابر يقول ثلاثا. فقال ابن عيينة: كان أبو الزبير عندنا بمنزلة خبز الشعير، إذا لم نجد عمرو بن دينار ذهبنا إليه. فالإمام مسلم أكثر له جاء أكثر في صحيح من رواية أبي الزبير عن جابر بن عبد الله، وانتقد في ذلك. نعم. وأما عبد الملك بن أبي سليمان هو ابن ميسر العرزمي أبو محمد، وقيل أبو سليمان وقيل أبو عبد الله الكوفي، ثقة يخطئ صدوق له أوهام. توفي سنة 145 هجريا. أخرج له البخاري تعليقا. وأما حكيم بن جبير والكوفي الأسدي، وقيل مولى آل الحكم بن العاص الثقفي، ضعيف، رمي بالتشيع، تركوه. نعم. وأما إبراهيم بن مسلم العبدي أبو إسحاق الكوفي المعروف بالهجري، يذكر بكنيته لين الحديث، يرفع الموقوفات. وأبو عبد الله أو محمد العرزمي وأبو عبد الرحمن محمد بن عبيد الله العرزمي، متروك الحديث، تركه ابن المبارك وغيره. قال الإمام الترمذي: حدثنا محمد بن عمرو بن نبهان بن صفوان البصري حدثنا أمية بن خالد قال: قلت لشعبة: تدعو عبد الملك بن أبي سليمان وتحدث عن محمد بن عبد الله العرزمي؟ قال: نعم. فمحمد بن عمرو بن نبهان وابن صفوان الثقفي البصري مقبول، لم يأخذ عنه سوى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى. وأمية بن خالد وابن الأسود بن هدبة، ويقال أمية بن خالد بن هدبة بن عتبة الأزدي الثوباني القيسي أبو عبد الله البصري، صدوق، توفي سنة 200 وقيل 201. نعم. قال أبو عيسى: وقد كان شعبة حدث عن عبد الملك بن أبي سليمان ثم تركه، ويقال إنما تركه لما تفرد بالحديث الذي رواه عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل أحق بشفعته ينتظر به وإن كان غائبا، إذا كان طريقهما واحد. وقد ثبت عن غير واحد من الأئمة وحدثوا عن أبي الزبير وعبد الملك بن أبي سليمان وحكيم بن جبير. نعم. قال: حدثنا أحمد بن منيع حدثنا هشام، وقيل هشيم، يسمى هشيم. حدثنا حجاج بن أبي ليلى عن عطاء بن أبي رباح قال: كنا إذا خرجنا من عند جابر بن عبد الله تذاكرنا حديثا، وكان أبو الزبير أحفظنا للحديث. أحمد بن منيع بن عبد الرحمن أبو جعفر البغوي الأصم، ثقة حافظ، صاحب المسند، توفي سنة 244 هجريا، ومن أخذ عنه الجماعة سوى البخاري. وأما هشيم بن بشير بن القاسم بن دينار السلمي أبو معاوية بن أبي خازم، ثقة ثبت كثير التدليس، توفي سنة 183. أما حجاج بن أرطاه
ابن ثور ابن عبير بن شراحيل، نعم، الكوفي القاضي أحد الأعلام حلالين فيه. قال أبو حاتم صدوق يدلس، توفي سنة 145 هجريا. أما ابن أبي ليلى محمد بن عبد الرحمن بن أبي ليلى الأنصاري صدوق سيء الحفظ، توفي سنة 148 هجريا. قال الترمذي حدثنا محمد بن يحيى بن أبي عمرو المكي العدني حدثنا سفيان بن عيينة قال أبو الزبير كان عطاء يقدمني إلى جابر بن عبد الله أحفظ لهم الحديث، يقدمني إلى جابر بن عبد الله أحفظ لهم الحديث. محمد بن يحيى بن أبي عمرو العدني قيل المكي، ينسب إلى جده. يقال أن أبا عمر كنية أبي يحيى، والحافظ صاحب المسند. وقال أبو حاتم كانت في غفلة، توفي سنة 243 من أخذ عنه مسلم الترمذي بن ماجه. نعم. قال الترمذي حدثنا بن أبي عمر العدني المكي حدثنا سفيان بن عيينة قال سمعت أيوب السختياني يقول حدثني أبو الزبير محمد بن مسلم وأبو الزبير قال سفيان بيده يقبضها. قال أبو عيسى إنما يعني به الإتقان والحفظ. ويروى عن عبد الله بن المبارك قال كان سفيان الثوري يقول كان عبد الملك بن أبي سليمان ميزانا في العلم. نعم. قال الترمذي حدثنا أبو بكر عبد القدوس بن محمد بن عبد الكريم بن شعيب بن الحبحاب المعولي الحبحاني أبو بكر العطار البصري صدوق من أخذ عنه البخاري والترمذي والنسائي بن ماجه. عن علي بن عبد الله والمديني قال سألت يحيى بن سعيد القطان عن حكيم بن جبير فقال تركه شعبة من أجل الحديث الذي رواه في الصدقة، يعني حديث عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من سأل الناس ولم يغني كان يوم القيامة خموشا في وجهه. قيل يا رسول الله وما يغني؟ قال 50 درهما أو قيمتها من الذهب. نعم. قال علي بن المدينة قال يحيى وقد حدث عن حكيم بن جبير سفيان الثوري وزائدة قال علي ولم يرى يحيى بحديثي بأسا. نعم. قال الترمذي حدثنا محمود بن غيلان حدثنا يحيى بن آدم عن سفيان الثوري عن حكيم بن جبير يحدث بحديث الصدقة. قال يحيى بن آدم قال عبد الله بن عثمان صاحب شعبة لسفيان الثوري لو غير حكيم حدث بهذا. فقال له سفيان وما لحكيم لا يحدث عنه شعبة. قال نعم. فقال سفيان الثوري سمعت زبيدا يحدث بهذا عن محمد بن عبد الرحمن بن يزيد. يحيى بن آدم هو ابن سليمان القرشي الأموي أبو زكريا الكوفي مولى خالد بن عقبة بن أبي معيط ثقة حافظ فاضل، توفي سنة 203 هجريا من أخذ عنه ابن حنبل. وعبد الله بن عثمان البصري صاحب شعبة معروف بها كذا ثقة ثابت من أخذ عنه شعبة من طلبته. ويوجد من طلاب شعبة عبد الله بن عثمان بن جيب الله بن أبي رواد وهو حافظ، توفي 221 هجريا. أما زبيد بن الحارث بن عبد الكريم بن عمرو بن كعب اليامي ثقة عابد ثبت، توفي سنة 122. نعم. وأما محمد بن عبد الرحمن بن يزيد هو ابن قيس النخعي أبو جعفر الكوفي. قال أبو زرعة رفيع القدر من الجلة. نعم. قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى قد تقدم أن رواة الحديث 4 أقسام: من هو متهم بالكذب ومن هو صادق لكن يغلب على حديثه الغلط والوهم لسوء حفظه، وهذا القسمان متروكان. ومن هو صادق ويغلط أحيانا، وهذا القسم هو المحتج بحديثه. ومن هو صادق ويخطئ كثيرا لكن لا يغلب الخطأ عليه، وهؤلاء مختلف في الرواية عنهم والاحتجاج بهم، وقد سبق الكلام على ذلك كله مستوفي وبقي الكلام فيه. أن بعض الرواة يختلف في الحفاظ فيه من أي هذه الأقسام هو، فمنهم من يختلف فيه هل هو متهم بالكذب أم لا، ومنهم من يختلف فيه هل هو من غلب على حديث الغلط أم لا، ومنهم من يختلف فيه هل هو من كثر غلطه وفحش أو ممن قل خطأ ونذر. وقد ذكر الترمذي هنا بعض من اختلف في حديثه وفي رواية عنه
نعم. وفي رواية عنه: ونحن نذكر أمثلة هذه الأقسام الثلاثة التي ذكرنا إن شاء الله تعالى. فمثال القسم الأول هو اختلف فيه هل هو متهم بالكذب أم لا. عكرمة مولى ابن عباس اتهمه بالكذب جماعة منهم سعيد بن المسيب والقاسم بن محمد وعطاء وعلي بن عبد الله ويحيى بن سعيد الأنصاري وغيرهم، وأنكر ذلك جماعة آخرون. قال أيوب: لم يكن بكذاب ولكن اتهمه، ووثقه ابن أبي ذئب. وقال بكر المزني: أشهد أنه صدوق. ووثقه أيضا من الحفاظ يحيى بن معين وغيره، وخرج له البخاري في صحيحه. وقال ابن عدي: إذا روى عنه الثقات فهو مستقيم الحديث ولم يمتنع الأئمة من الرواية عنه. وقال أحمد في رواية عن عمرو بن أبي عمرو: كل شيء يروي عن عكرمة مضطرب، وكذا كل من يروي عن عكرمة سماك وغيره. قيل له: فترى هذا من عكرمة أو منهم؟ قال: ما أحسبه إلا من قبل عكرمة. وقال أحمد بن القاسم: رأيت أحمد ضعف رواية عكرمة ولم يرى روايته حجة. قال أبو بكر الخلال: هذا في حديث خاص. قال وعكرمة عند أبي عبد الله ثقة يحتج بحديثه. كذا قال: والظاهر وخلاف، وقد يكون عن أحمد في روايتان، فإن المروزي نقل عن أحمد أنه قال عكرمة يحتج به. وذكر يحيى بن معين عن محمد بن فضيل: حدثنا عثمان بن حكيم قال: جاء عكرمة إلى أبي أمامة بن سهل وأنا جالس عنده، قال: يا أبا أمامة، سمعت ابن عباس يقول: ما حدثكم عكرمة عني بشيء فصدقوه فإنه لن يكذب علي. قال: نعم. فقال ابن معين: إذا سمعت من يقع في عكرمة فاتهموا على الإسلام. فقال أبو حاتم الرازي: يحتج بحديث إذا روى عن الثقات، والذي أنكر عليه مالك ويحيى بن سعيد فلسبب رأيه، يعني أنه نسب إلى رأي الخوارج. وأما تكذيب ابن عمر له روي من وجوه لا تصح، فقد أنكره مالك. قال إسحاق بن عيسى: قلت لمالك: أبلغك أن ابن عمر قال لنافع: لا تكذب علي كما يكذب عكرمة على ابن عباس؟ قال: لا، ولكن بلغني أن ابن المسيب قال ذلك لبرد مولاه. وذكر أحمد أن ابن سيرين كان يروي عنه ولا يسميه، وكذلك مالك. وأشار أحمد إلى أنهما طعن في مذهبه ورأيه، لكن روي عن ابن سيرين أنه كذبه من رواية الصلت بن دينار عنه، والصلت لا تقبل روايته، وابن سيرين لا يروي عن كذاب أبدا. وممن اختلف في اتهامه بالكذب أيضا محمد بن إسحاق وقد سبق ذكره، ومنهم جابر الجعفي وقد سبق ذكره مستوفيا في أبواب ومنهم كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف، فإن الترمذي يصحح حديثه وقد مضى أمره غير واحد وتركه الأكثرون، وضرب أحمد على حديثه ولم يخرجه في المسند. ومنهم إبراهيم بن محمد بن أبي يحيى. ومثال القسم الثاني هو من اختلف فيه هل هو ممن غلب على حديثه الوهم والغلط أم لا. منهم عبد الله بن محمد بن عقيل، فقد ذكر الترمذي في أول كتابه عن البخاري أن أحمد وإسحاق والحميدي كانوا يحتجون بحديثه، وقد صحح الترمذي حديثه. وقال ابن معين وغيره: لا يحتج به. وقال الجوزجاني: عامة ما يروي عنه غرائب وتوقف عنه. وكذلك عاصم بن عبيد الله العمري، فإن الترمذي صحح حديثه في غير موضع، والأكثرون ذكروا أنه كان مغفلا يغلب عليه الوهم والغلط. قال شعبة: كان عاصم لو قلت له من بنى المسجد البصرة لقال: حدثني فلان عن فلان أن النبي صلى الله عليه وسلم بناه. استغفر الله العظيم. فقال شعبة أيضا: كان عاصم لو قلت له رأيت رجلا راكبا حمارا لقال: حدثني أبي. ومثال القسم الثالث ومن اختلف فيه هو ممن هو كثر خطأه وفحش أم ممن قل خطأه. منهم حكيم بن جبير الأسدي الكوفي، فإنه قليل الحديث وله أحاديث منكرة. قال محمد بن عبد الرحمن العنبري عن عبد الرحمن بن مهدي وسئل عن حكيم بن جبير فقال: إنما روى أحاديث يسيرة وفي أحاديث منكرات. فقال ابن المديني:
سألت يحيى بن سعيد عنه فقال كم روى؟ إنما روى شيئا يسيرا. وقال يحيى وقد روى عنه زائدة. قلت ليحيى من ترك؟ قال شعبة. قلت من أجل حديثه الصدقة؟ قال نعم. ثم قال يحيى نحن نحدث عمن دون هؤلاء. وقد خرج الترمذي حديث الصفة في كتاب الزكاة وحسنه نعم. وقد دائما يشير ابن رجب رحمه الله تعالى إلى أنه يتكلم على الرجال أو يتكلم على ما يروون الرجال في أبواب الترمذي. هذا دلالة على أنه قد شرح كتاب الإمام الترمذي، شرح الجامع بأكمله، لكن ربما هو في عداد المفقودين شرح ابن رجب للإمام لجامع الترمذي أو لسنن الترمذي. وقد احتج به أحمد في رواية عنه وعضده بأن سفيان روى عن زبيد عن محمد بن عبد الرحمن بن يزيد وقد أنكر ابن معين وغير حديث زبيد. وقال حديث زبيد هذا. وقال ابن حبان في حكيم بن جبير كان غاليا في التشيع كثير الوهم فيما يروي. كان أحمد لا يرضى. وخرج له ابن حبان حديث الصدقة وقال ليس له طريق يعرف ولا رواية إلا من حديث حكيم بن جبير. وحكيم روى عنه الثوري والأعمش وزائدة وغيرهم، وتركه شعبة ويحيى وابن مهدي. وقيل إن يحيى كان يحدث عنه. وقال الجوزجاني هو كذاب. وقد تقدم أن الترمذي حسن حديثه. وقال أحمد في رواية عنه في حديث الصدقة هو حسن واحتج به. فقال مرة في حكيم وضعيف الحديث مضطرب. فقال ابن معين ليس بشيء. فقال أبو زرعة في رأيه شيء ومحله الصدق إن شاء الله. فقال أبو حاتم ضعيف الحديث منكر الحديث له رأي غير محمود. قال وهو قريب من يونس بن خباب ونوير بن أبي فاختة. وقال النسائي ليس بالقوي. وقال الدارقطني متروك. وممن اختلف في أمره هو ممن فحش خطأه أم لا. منهم عبد الملك بن أبي سليمان العرزمي واسم أبي سليمان ميسرة. قال أمية بن خالد قلت لشعبة مالك لا تحدث. قلت لشعبة ما لك لا تحدث عن عبد الملك بن أبي سليمان؟ قال تركت حديثه. قلت تحدث عن محمد بن عبيد الله العرزمي وتدع عبد الملك بن أبي سليمان وكان حسن الحديث. قال من حسنها فررت. خرجه ابن أبي حاتم العقيلي وابن عدي وغيرهم. نعم. وقال وكيع عن شعبة لو رأى عبد الملك بن أبي سليمان حديثا آخر مثل حديث الشفعة لطرحت حديثه. لو روى عبد الملك بن أبي سليمان حديثا آخر مثل حديث الشفعة لطرحت حديثه. وقد خرج الترمذي حديث الشفعة في كتاب الأحكام والأقضية. فقد ذكر الإمام أحمد أن له منكرات وأنه يوصل أحاديث يرسلها غيره. فقد ذكر نعم. فقال أبو بكر بن خلاد سمعت يحيى وابن سعيد يقول كأن صفة حديث عبد الملك بن أبي سليمان فيها شيء منقطع يوصله وموصله يقطعه. فقال أحمد كان من الحفاظ وكان سفيان الثوري يسميه الميزان. وذكر ابن أبي حاتم بإسناده عن نوفل بن مطهر عن ابن المبارك عن سفيان قال حفاظ الناس ثلاثة إسماعيل بن أبي خالد وعبد الملك بن أبي سليمان العرزمي ويحيى بن سعيد الأنصاري. وقال يحيى بن معين وسئل أهو أحب إليك أم ابن جريج؟ قال كلاهما ثبتان. فقال أحمد هو وخالف ابن جريج في أحاديث ابن جرير عندنا أثبت منه. فخرج له مسلم إنما ترك شعبة حديثه في رواية حديث الشفعة لأن شعبة من مذهبه أن من روى حديثا غلطا مجتمعا عليه ولم يتهم نفسه فيتركه ترك حديثه. وقد ذكرنا نعم. وروى نعيم بن حماد عن ابن مهدي عن شعبة أنه سئل عمن قال إذا أكثر عن المعروفين ما لا يعرف أو تمادى في غلط مجمع عليه فلم يشكك نفسه فيه أو كذاب وسائر الناس فروا عنه. وخرج أبو بكر الخطيب بإسناد عن يحيى بن معين أنه سئل عن رجل حدث بحادث منكرة فردى عليه أصحاب الحديث أنه رجع عنها وقال ظننتها فأما إذا أنكرتموها ورددتموها علي فقد رجعت عنها.
فقال لا يكون صدوقا أبدا، إنما ذاك الرجل اشتبه له الحديث الشاذ والشيء فيرجع عنه، فأما الأحاديث المنكرة التي لا تشتبه لأحد فلا. فقيل ليحيى فما يبرئ؟ قال يخرج كتابا عتيقا فيه هذه الأحاديث، فإذا أخرجها في كتاب عتيق فهو صدوق، وقد شبه لهم فيه وأخطأ كما يخطأ الناس ويرجع عنها، وإن لم يخرجه فهو كذاب أبدا. وقد ذكر فيما تقدم عن ابن المبارك أن الحديث لا يكتب عن غلاط لا يرجع، وعن أحمد أن الحديث لا يكتب عن رجل يغلط فيرد عليه فلا يقبل. وأما محمد بن عبيد الله العرزمي الذي روى عنه شعبة وروى عنه سفيان أيضا، فهو ابن أخي عبد الملك بن أبي سليمان المذكور قبله، وكان شريك ينسبه إلى جده تدليسا فيقول أخبرنا محمد بن أبي سليمان، وقد تركه ابن المبارك، وكان يحيى وعبد الرحمن لا يحدثان عنه. وقال يحيى سألته فجعل لا يحفظ، فأتيت بكتاب فجعل لا يحسن يقرأ. قال وكيع هو رجل صالح هو رجل صالح ذهبت كتبه، فكان يحدث حفظا فمن ذاك أتى. فقال ابن نمير هو رجل صدوق ولكن ذهبت كتبه، فكان رديء الحفظ، فمن ثم أنكرت أحاديثه. وضعفه ابن معين وقال ليس بشيء ولا يكتب حديثه، وقال الفلاس والنسائي متروك الحديث. وقال ابن عدي عامة رواياته غير محفوظة. وقال ابن أبي حاتم كان صدوق إلا أن كتبه ذابت وكان رديء الحفظ، وجعل يحدث من حفظه ويهم، فكثر المناكير في روايته. وأما أبو الزبير محمد بن مسلم بن تدرس المكي، فإن شعبة ترك حديثه واعتل بأنه رآه لا يحسن يصلي، وبأنه رآه يزن ويسترجح في الوزن، وبأن رجلا أغضبه فافترى عليه وهو حاضر. قال شعبة وفي صدري لأبي الزبير عن جابر 400 حديث، والله لا حدثت عنه حديثا أبدا. ولم يذكر عليه كذبا ولا سوء حفظ، وقد اختلف العلماء فيه. قال المروذي سألت أبا عبد الله يعني أحمد عن ابن الزبير، فقال قد روى عنه قوم واحتملوه، وروى عنه أيوب وغير واحد، إلا أن شعبة لم يحدث عنه. قلت هو لين الحديث فكأنه لينه. قلت هو أحب إليك أو أبو نضرة؟ قال أبو نضرة أحب إلي. وتكلم في أيوب أيضا، قال ابن المدينة حدثنا سفيان حدثنا أيوب حدثنا أبو الزبير وهو أبو الزبير فغمزه. كذا خرج العقيلي من طريق البخاري عن علي، وهذا خلاف ما فسره به الترمذي أنه عني حفظه وإتقانه. وخرج ابن عدي هذا الأثر من طريق الترمذي عن ابن عمر عن ابن أبي عمرو عن ابن أبي عمر عن سفيان، وعنده قال سفيان هذه نقيصة، وهذا خلاف ما وجدنا في نسخ كتاب الترمذي. فقال عبد الله بن أحمد قال أبي كان أيوب يقول حدثنا أبو الزبير وأبو الزبير. قلت لأبي كأنه يضعفه، قال نعم. وخرج العقيلي أيضا من طريق أبي عوانة قال كنا عند عمرو بن دينار جلوسا ومعنا أيوب، فحدثنا أبو الزبير بحديث، فقلت لأيوب تدري ما هذا؟ فقال هو لا يدري ما حدث، أدرى هذا؟ وهذا يدل على أن أيوب كان يغمز لا أنه كان يقويه. فخرج العقيلي من طريق أبي داود أخبرنا رجل من أهل مكة قال ابن جريج ما كنت أرى أن أعيش حتى أرى حديث أبي الزبير يروى. ومن طريق نعيم بن حماد قال سمعت في سفيان يقول حدثني أبو الزبير وهو أبو الزبير كأنه يضعفه. وروى عبد الجبار بن العلاء أخبرنا ابن عيينة حدثني عمرو بن دينار، وأبو الزبير وعمرو بن دينار أوثق عندنا من أبي الزبير. قال ابن أبي خراش حدثنا زيد بن أخرم أخبرنا أبو عاصم سمعت ابن جريج يقول إن أبا الزبير اتخذ جابرا مطية، وقد وثقه ابن معين. وقال أحمد في رواية ابن هانئ هو حجة احتج به. وقال يعلى بن عطاء المكي أخبرنا أبو الزبير المكي وكان أكمل الناس عقلا وأحفظه. وقال ابن عدي كفى بأبي الزبير صدقا أن يحدث عن مالك، فإن مالكا لا يحدث
كفى بأبي الزبير صدقا أن يحدث عنه مالك، فإن مالكا لا يحدث إلا عن ثقة، ولا أعلم أحدا من الثقات تخلف عنه إلا وقد كذب عنه، وهو في نفسه ثقة صدوق ولا بأس به. قال ابن رجب خرجه حديث مسلم خرج حديثه مسلم وخرج له البخاري مقرونا. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.